امازون راك فاهم، يضربوها غير صحاب الصاروخ هذه امازون. Oui. وبي حليب وراه، وبي حليب هذا وراه، هذا وراه، وريني اروح وراه هذا هذا هذا. عندي لك زوج زوج ثلاثة، ها ضربت. هذا ماشي وبي حليب، هذا حليب وبي الاخر بالشوكولاته. ها هو شوف صورته، ها هو ها هو هذا بدل. لا لا صايب هذا هذا لا هذا هذا لا. تاع هادو زوج غادي ندو وحده سيروات، غادي ندي زوج سيروات direct زوج. شوف ضربت شو هادي حطها هنا voilà. زيد هادي زوج. واه ما تحلهاش حتى ال thon راه عندي، راه même بزيادة كاع. وجبت معايا les boîtes sardines من تونس يضحكوا عليا، جبت الحارين وجبت زيت زيتون، وزيت زيتون تاني كذلك عندي. صافي دير هذا ال rayon تاع زيت زيتون وال thon كلش ما ندورش كاع به، كاش ما ندي غير الاخر كيقول لهم les champignons، ندي champignons، ندي وحده maïs، وحده حارة، ديرها تما تروح، ديرها حطها تما ونشوفوا les champignons. Champignons champignons champignons، هادي jamais شفتها، هادي تاع ما كاش prix، ما تعرفش الحين حارة على بالي ال prix تاعها شحال، mais هادي ولا aucune idée. 30000 les champignons كاع les prix 35000 كيما تشوف، شوف 30000 35000 30، لا هذا ال maïs 23000 34000 30000 normalement و 30000. هذا c'est du plastique، انا كاع ما نبغيش هذا الشامبينيون هذا، انا كي نشوفها كيما هاك ما نديش، يجيك شغل بلاستيك. كاين هاد la marque مليحة 50000، تبغي entier تبغي مطرف. عندي وحده كبيرة كيما هكاك خير. entier خير. وهذه تاع 23000 je pense، هذا تاع بالعباس، هذا produit اسمح لي تشوف ونقول لكم وين مخدوم، وين مخدوم. هذا هو رخيص فيهم، وعادة هذا هو الرخيص فيهم. هذا هو ال moins cher 23000 تاع قسنطينه، هذا من قسنطينه. بصح نقول لكم واحد الحاجة، شوف كي تشوفها كيما هكا بقى، بصح هذا ما على باليش aucune idée هاد la marque، mais généralement les autres marques هنا تاع البلاد، soit تاع بالعباس، soit تاع قسنطينه، soit تاع العاصمة، soit تاع وهران، soit تاع، فهمت؟ كي تشري قبصه كيما هكا كي تشوفها moins cher، واه oui واه ما واه الحاج. Je peux ramener mes lunettes de prix, je voudrais voir la date de péremption. Oui, bien sûr. Je vais une promo. Ouais, sans problème. Septembre, هذا سبتمبر. Ah, ça, j'en ai besoin pour ces jours. واه. وهذا من داك la date دايرينها، شوف la date دايرينها بلك. C'est du noir. Voilà, c'est ça. وهذا normalement août. Août هذا le 22 اوت. هذا le 22 août. Merci. De rien madame. قلت لكم les champignons كيما هكاك في القوابس كيما تشوفش هكاك، ما قابسه كيما هكاك، ما اللي ما تشوفش كاين من الداخل، تلقاه داير لك على حساب قد نهار par exemple. صافي فهمت، الاخر غا كش خاوي نص القابسه. Donc de préférence تدي un champignon par exemple كيما هكاك باين، فهمت، transparent، تعرف شا فيه لداخل. وانا نبغي entier، كي نبغي نطرفه نطرفه وحدي، فهمت، يقعد au moins قاعد بشوية هذوك les vitamines تاعها صوالح هكاك، فاهم فهمت كيف. إيه. وغادي ندي زوج direct، هذا باش des fois ما نلقاش، خلي هذه هنا نزيد واحدة اخرى. Voilà، ندو زوج. هذا يدير 50 000. انا نبغي les champignons، شنو نبدلها لي؟ انا j'aime beaucoup les champignons. ندير هادي au moins باين ومعمر، قابصة عامرة باينة. لا، خلي الزاج هنا، فهمت؟ الاخر والله العظيم شحال من خطره تصرا لي. ماني نهضر على les champignons اللي ينباعوا moins cher، مانيش نهضر على les champignons اللي كيما par exemple كيما هذا يدير 34000 ولا تلقاه عامر، mais راني نهضر على اللي تلقاه moins cher، اللي تلقاه كيما par exemple 23000، 26000، فهمت العفسة كيفاه؟ يدير لك نص تاع شامبينيون، كي تحل القابصه تلقاه في النص هنا. والله صدقوني وجربوها. Bon، c'est bon، les champignons، les thons، on n'a pas besoin. الزيتون راه عندي. ايا، شي حاجة جديدة هذه هو صلصه فلفل حلو. وهذه في تاع الشناوة، هذه الشناوة بالعربية، راك فاهم؟ عندي la vinaigre، كاين même بال framboise. شوف، vinaigrette framboise هذا شو؟ تاع السوشي. دروك راه كاين كلشي ما شاء الله، on trouve de tout. Bon، la vinaigrette راه عندي، j'ai pas besoin. هنا راهم دايرين توابل، حاجة مليحه. le couffin vert بدلو، غادي يديرو في بالي، je pense يديرو هنا الخضر والفواكه، حاجة مليحه. الحمد لله في بلعباس كما قال لك عندنا une grande surface هكاك اللي رانا نقدروا نشرو، عندنا le choix عندنا، فهمت؟ وين هذه زعما وين روح؟ راه مليار غير راه تما راهم خدامه حاجة خير. زيتون، بصله، cornichon، ان شاء الله راه يشهي. زيتون، القرقاع، غادي ندي شوية تاع الاخر. هادو راهم دايرين 100 000 البرقوق، وهذا 165 000، ما شاء الله. انا نبغي في الليل ناكل هاك برقوق، في الليل نبغي كيما هاكا ناكلها كيما راها، ما ناكلهاش حلو، كيقولوا لها مرقه وصوالح. وكاين ثاني شوف الزبيب ما شاء الله، شوف شوف، بسم الله وما شاء الله. راهم دايرين هذا، هما دايرين prix هذا 110 000، 110 000. هذا كاش ال prix؟ ونديرو شوية تاع الاخر، شوية برقوق، كيوي، الاخر، الاناناس، القرقاع. توزن وحدك، دي وحدك. شوية تاع برقوق. شوفي هذا تاع 100 000. صح توفيق، راني جاي، خليني ندي شوية تاع برقوق ومن بعد ساهل الحال، راني جاي صاحبي، غير دقيقه. توفيق دوخه الحمان، كان ممكن دوخه الحمان دار يدير ريكابا ريكابا ريكابا. راه حوست لي على واحد العفسة راها هنايا، صبرت شنو باش ندو نحلو زوج sachets. باش نعمرو شوية تاع برقوق ولا ندو هذا. شو قد الحبة هذا؟ بسم الله وما شاء الله. هاي انتم من هذا تاع 160، ها de la qualité. هذا راه جاي شوية ناشف، دو من هذا. شوف هذا راه بالحبه، راه كما قال لك راهي. شوف، نعم، شوف، بسم الله وما شاء الله. شوف السيان هادو راهم دايرينهم 45 000. شحال فيهم؟ فيهم ربعة، quatre pièces. إيه تاع زيطوط هادو، تاع مزيطه تاع لندن. وهادو 47 mille، فيهم ثلاثة ثلاثة كيما هكا. هذه لك اختاه، انا ما نعرفش. وكاين هادو 98 mille، هادو شحال فيهم؟ ستة. Oui تشوف هادو هم bien شابين، هادو شوف 98 mille فيها ستة. ما درنا والو. هذا تاع فيهم ال défaut. هذا تاع تاع l'Islande. واه تاع الهمبرغر. هذا ندير لك وحده هادي. اي روحي راهم دايرين 15 mille. اي ديرها تم. نديو دروك شوية تاع سباغيطوس. ندير وحده كيما هاك. وندير وحده من هادي. hop ندير هادي سي. إيه دير هادو تما. ندير gâteau croque-matin، هذاك ما كان هذاك الصفر يجي صفر. هاي صار. ندير ثلاثة direct. ثلاثة. هذا c'est le meilleur. هذا حلوة الحلقوم تاع بكري. كنا صغار كنا نموتو عليها يا محانا. نجيبها انا شيباني الله يرحمه ويوسع عليه. هادي شحال؟ 11 mille صغيرة، كبيرة 15 mille. دروك كبرنا. السكر واعر و faire attention diabète. شوف دروك راه كاين كاع les goûts abricot، راه تشهي. كاين abricot، كاين فيها الليم والنعناع، كاين كاع les goûts يا محاينك دروك. هذا شوف فيها القرقاع، فيها بالقرقاع. مليحة الحلقوم بالقرقاع. هادي بالكرموس، هادشي هي على belle époque. هادي بالتفاح البعوين، التفاح والبعويده، ديك la chanson تاع ولد ملال. ايوي هادي بالعنب، raisin، abricot. اناناس، ال mangue، banane، بالقرقاع، ما شاء الله بالبندق. كاع les goûts حلوة الحلقوم. او les DZ هذا بوخفاف quelques trucs. غادي نحكمو طاكسي نعطوها direct، راه 11:30. او les DZ كيما شفتو درنا les courses، راك تعرف روتين. غادي نحكمو طاكسي numéro سوريا ونطلعو للدار، راه 12. قلت لك راه 12، راه 11:30، 12 غير 25. قضينا صوالحنا بوخفاف. Et maintenant à la maison. اليوم شوية على البارح، طقس شوية على البارح. اليوم البارح الشاليمون، البارح يا محاينك، البارح 9 تاع الليل كانت 40 degrés والله. هضروا غير الدار و connexion والالعاب الاولمبية راك فاهم، وال climatiseur و pas de surtirage حتى المغرب. هيا طاكسي خويا، طاكسي numéro سوريا يلعب histoire.